السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب حبايبي تكونوا بخير. برج الجوزاء حبايب قلبي، صفوا النية كده، فعلوا بالخير تجدوه، طلعوا الطاقة السلبية، صلوا على الحبيب كمان استغفروا. طبعا حبايبي اللي أول مرة بيزوروا القناة، ما تنسوش يا ولاد تعملوا اشتراك وشير ولايك للفيديو، وننزل نكتب كومنتات، نصلي على الحبيب كمان نستغفر. يلا يا جوزاء، حطوا لايك وحطوا الشير بتاعكم. ماشي، لازم يكون عندنا يقين وثقة في الله وحده، انه لا يعلم الغيب الا الله. لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. مالك كده؟ انت زعلان؟ ممكن تكون بكين، في عدم نوم، عدم راحة، تفكير زيادة في وضع انت معين او مربوط فيه. انت انت عامل زي ما تكون شخصية مؤيدة. اه، انت تقدر تفك نفسك، لكن انت اللي رابط نفسك في العلاقة وفي المكان. انت اللي رابط نفسك بإيدك في المكان، مش انت مؤيد غصب عنك، لأ. انت اللي عايز كده، او انت خايف تاخد خطوة وتفك نفسك وتحرر وتمشي وتبعد وحاجات زي كده. وده مسبب لك عامل زي ما بيقولوا ايه، القط ايه اللي بيحب. المثل بتاع عندنا في مصر يقول لك القط بيحب خناقه. انت قاعد آه وقاعد في وضع مش مريحك، وضع موجوع، لكن انت مكمل وقاعد وما بتفكرش غير في نفسك. ما تفكرش ان انت حتى تفك نفسك، رجل يمين ورجل شمال، عايز لكن مش عايز في نفس الوقت. آه انت متضايق من الاسلوب ده، وانت عارف ان انت عامل في نفسك كده. انت كمان عندك علاقة حلوة ممكن تخش حياتك، لكن انت مقيد نفسك في علاقة مش حلوة او في حاجة مش حلوة. لكن في حاجة كويسة ممكن تخش حياتك وتنورها. ممكن عندك علاقة جديدة تخش حياتك لو انت اتحررت. لو انت اتحررت الاول من الحاجات اللي في دماغك، التأييدة اللي انت رابط نفسك فيها. في حد بيحبك ولكن انت سايبه، او انت مش موجود معاه خالص. ممكن تكون تفكر في العلاقة دي، ممكن تكون بتشير عقلك ان انت تبعد عن الكيد ده وتروح للشخصية اللي في حياتك، اللي عايز يخش حياتك وانت عايزه. ممكن بتفكر الفترة دي ان لو في حد في حياتك ان انت تروح له او تتعامل معاه. انتوا عندكم عفرة زيادة عن اللزوم مع الشخصية القديمة، والقديم ده مش بيتصلح. هو ممكن يكون في اون واوف، يرجع ويروح ويروح ويجي. الفترة كمان الجاية ديت في عندكم سعي جامد في شغلكم عشان تحققوا حاجة معينة. يا إما هتسعى إن أنت تريح نفسك في شيء، في عندكوا سعي الفترة الجاية، وسعي قوي جدا على شيء، حاجة. انت مش هتسيب نفسك كده واقع، انت مربوط في الوقت الحالي، بس انت مش هتسيب نفسك كده، مش هتسيب نفسك معتقد كده. عندكوا في حد كده، يعني عامل زي ما بيقولوا ايه، الشخصية دي اخطف واجري. الشخصية دي بتلون عليك عشان تفضل موجودة، عشان تكون انت موجود في حياته، او بتلون حسب الحالة. يعني هو في الوقت الحالي آه ان هو مايل عليك عشان يعدل، عشان يماتش الدنيا، او انت تهدى شوية والشخص ده يعلي ويدي بقى ويخبط
ولو هو عايزني في حياته وخايف يبعد وخايف يعمل. الشخصية دي موجودة وبيستغلك، يا ماديا، نفسيا، يا إما في علاقة. يعني استغلال بقى بجميع الحالات، يا استغلال بقى روحي نفسي. شخصية كده مستغلة، شخصية مش مظبوطة أصلا في الحياة. انت متعلق مع الحاجة دي، يعني مش عارف تفكها، فيها رجل مربوطة والرجل التانية لأ. وانت ما بتتهار بتبدأ تتحرك، وبس المسؤولية بتمنعك ان انت تتحرك. هي المسؤولية هي اللي منع، متعلق بسبب المسؤولية اللي موجودة على رقبتك، ويعني موافق عشانه، عشان المسؤولية. انت بتسعى وبتعمل نجاح لنفسك وبتتحرك لنفسك وعشان نفسك، عايز تأمن مستقبلك سواء امرأة أو رجل. عايزين تأمنوا نفسكم من الشخصية النرجسية اللي موجودة في حياتكم، اللي هي بتتلون ومستغلية. المسؤولية مسؤولية أطفال جايبين منه أطفال، خايف وجودك مع الشخص ده. انت بتفكر لو سبت الشخص ده، حتى لو هو خطيب، لو خطيب المرحلة اللي بعديها تبقى ايه؟ انا ما صدقت ان يكون مع شخص، اخرج من حياة لحياة تانية، وحياة استغلال بقى الاهل انتوا محدش بينقذكوا الا نفسكوا. انتوا هيكون في راحة مادية، في راحة مادية الفترة الجاية. هتقولوا مفيش، لا، ربنا هيفكها. يعني يعني مش كلكم هيكون عندكم فلوس، بس ربنا هيفرجها. يعني ممكن تكون طالبين فلوس والفلوس دي هتيجي الفترة الجاية، او طالبين قرض، فالقرض ده ورق بيجهز وهتطلع. لو بتشتغل في مكان خارج البلاد هتجيلك الحوالة. في لو حتى ما عنديش، ربنا هو اللي بيبعت. في تواصل عندكم مادي، ممكن تكون جيميلات خارج بلادك، ممكن تكون بتتواصل مع حد سبب عمل وسبب مادة بالنسبة لك. في تواصل مادي عندكم وفلوس جاية إن شاء الله الفترة الجاية. هتحاول تتحرر حبة في الفلوس دي، أو هتتحرر من الضغط النفسي والفكري والعصبي ومية حاجة حاططها فوق دماغك، وهتتفك بإذن الله. في عندك شخصية مسيطرة كده وعنيدة، وحاجات كده مكلكعة في حياتك، وفي حاجة انت هتخرجها من حياتك. حتى لو تفكير، حتى لو في حاجة انت، لو انت بتفكر فيها وانت عمال تبكي وتعيط، وفي حد طعني وحد عمل وسوى، انت الفترة الجاية الصغيرة دي ما هيكون في تواصل مادي. هتتحرك الفترة الجاية، هتكون في حاجة جديدة هتحصل. هتموت بقى البكاء والفترة اللي انت فقدت فيها، وهتخرج من الفترة دي. خلي عندك حبة صبر، إن الله مع الصابرين إذا صبروا. اصبر على قرار انت محتاج ان انت تاخده. انت عايز تاخد قرار في الوقت الحالي في الأزمة اللي انت فيها، سواء حد عايز تخرجه من حياتك، سواء عايز تتحرك الفترة الجاية، تحرر وحاجات زي كده، مطلوب منك ان انت يكون عندك صبر. ممكن قوي
الوقت مش مناسب للقرار الشديد اللي هو مصير حياتك. يعني